وإذا مرضت فهو يشفيني وإذا مرضت فهو يشفيني وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا هذا سيطر هذا من هذا الجنب داخله من الخوف القاري سريشي هذا طفل لا يخاف وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارة. هسه شوف جن يضربني عفوا شوف يضربني لو ما يضربني. شوف حبيبي تعال يمي وإذا مرضت فهو يشفيني وإذا مرضت فهو يشفيني. اضربني في خوشة شوف هذا الجن يضربني هسه يطيب منين شو اسمه عباس. هذا مو عباس هذا الجن هسه عباس يطيب ان شاء الله اخرج جاي والجن واذا مرضت فهو يشفيني. يهودي اصلي قائد مساعد ما حد يدلي. مشكلة بس الزمن. هذا الجن شو ضربني لحد افرح يجي هذا الجن ما واذا مرضت فهو يشفيني واذا مرضت فهو يشفيني وننزل من القرآن ما هو شفاء للمؤمنين ولا يزيد الظالمين الا خسارة. هسه شوف هذا الجن شوف هسه يطلب يعني يهودي اذا تستسلم قل لا اله الا الله. لا يستسلم على دين الاسلام شوف ما يستسلم يقول اني يهودي احتراما للاسرائيلي واليهوديين. الجن يعني نحب كل الناس يهودي مسلم مسيحي هدفنا خدمة البشرية بس اخرج يا عدو الله اخرج يا ايها الجن استسلم. شو اسمك؟ شعلية هسه اضربك والله. اخرج استسلم لو تخرج لو اضربك. شو اسمه استاذ عباس؟ اذا ما تخرج من جسد عباس ابني حبيبي باي مكان جاي؟ راشدي بغداد. راشدي بغداد هاي بغداد ايه يعني ما اخاف منك بس ما تضربني. يلا استسلم على دين الاسلام. يلا خلاص انت رجل ومرأة. رجل ما استسلم كم شهر يجي استاذ؟ صار له اسبوع هيك وقاعد صار يقول 5 اشهر يعني يقول 5 اشهر. هسه وعد ابنك يطيب شو اسمه ابنك؟ عباس. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. Subscribe to my channel and also press this bell icon. هسه ابنه يطيب باذن الله. هذا جزء من حقه. هذا جن عباس شنو اسمه؟ ودونا هسه يطيب هسه عباس يطيب وخلاص. اللي صور شوف هسه اذا الجن باقي يتحرك باذن الله. هسه ابننا هذا مو عباس كان جن بداخله عفريت. شوف هسه تشوفون ابننا اذا عباس جن باقي بجسمه يتحرك اذا ما باقي ما يتحرك. ربيش ابننا الغالي العباس الولد البغدادي. شوف الجن النبي صلى الله عليه وسلم يقول ان الشيطان الانساني عدو مبين. تحرك اذا جن باذن الله تعالى. واذا مرضت فهو يشفيني واذا مرضت فهو الله اكبر. طارت جماعه خلينا نصلي على النبي. اللهم صل على حبيبي هذا قد حلوه. عباس اقعد ايش اسمك؟ اقطع صوتك شو اسمك انت؟ عباس افتح عيونك يعني انهض امشي ايش بيك؟ شوف عباس ليش هسه ضربت الشيخ؟ انت ما ادري قبل شوي ليش ضربت الشيخ؟ ايه شوف يقول المراني شوف هذا ليش ضربت الشيخ قبل شوي؟ هسه قبل شوي انت ضربت الشيخ مو انت؟ شوف يعني هسه انت زين؟ هسه يبوسني وانت منو؟ عباس يعني قبل شوي ما ضربت الشيخ؟ ابد؟ انا ضرب الشيخ استغفر الله. هسه معود فيك هسه جن باقي يتحرك دقيقة ما بستوعب. إذا جن باقي يتحرك احنا الوالد يحكي يعني ايش دعوة شو اسمه؟ عباس ما ضرب الشيخ هذا شاي يضربني سهل ولا عباس ما نسترجع هني على خلقته. عباس اذا تسوي شيء هذا هسه اذا عباس شوف اذا الجن بداخله يتحرك اذا مو بداخله ما يتحرك. عباس هذا الجن ضربني شوف ضربني وياه بس مو كان عباس شوف هسه بس هذا الطفل لا يمشي اختي. شوف عباس هسه لازم اذا ورق يعني يقرا لازم يضربني. ودي برا اختي ودي برا يقدر يجيبها بالغيه. واذا مرضت فهو يشفيني واذا مرضت فهو يشفيني. ليش ما تضربني قوسني؟ جماعه خلينا نصلي على النبي. اللهم صل على محمد وعلى محمد. تقدر العالم وصلى الله على سيدنا وعلى حبيبنا محمد
يلا جماعه كل خير. يلا عباس عباس احكي له دقيقه. عباس باي مكان جاي؟ لا يمشي. عباس باي مكان جاي؟ بغداد. ابو سراس كلها بغداد. الشيعة والسنة ابو سراس كلكم. خلاص وصلى الله على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. وهذا هو معجزة القرآن. عباس قل لا اله الا الله محمد رسول الله. عباس صبت منو بين بابا عباس بوس بابا الغالية. وصلى الله على سيدنا وعلى حبيبنا محمد. اريد في كل العالم يفتحوا المستشفيات حتى ننقذ الاف مثل عباس. اليوم يقتل انفسهم، الجن يقتلهم، ما يعرفون بنفسهم هم الجن، هم ما يعرفون هو الجن. عباس كان جن بداخله، مو عباس ولد طيب عاقل شريف ابن شريف، ولكن الجن شوف شواب العباس. يوميا مئات الناس يموتون بهذا الموضوع، ما يعرفون الطب، ما يعرف الجن بالفحوصات ما يطلع. والله يا اغنياء يا الملوك ساعدوني حتى افتح مستشفيات. انا اخذوني يم الشيوخ كسروا لي اصابع هذني هسه سووا حتى حجام ظهري. تعال شوفوا وحتى حجام براسي سووا. لا حول ولا حتى بالعوده ضربون على ظهري كسروا. صحيح. انت ابوه؟ مبروك لكم. وصلى الله على سيدنا محمد. افتحوا مستشفيات حتى نخدم الناس بدون مقابل في سبيل الله. وصلى الله على سيدنا وعلى حبيبنا محمد. جماعه خلينا نصلي على النبي. اللهم صل على محمد وال محمد. سوي شي عباس حبيبي عباس. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.